استثمار خصك تكون راجل ومولاي باش ديرو. شتي الا بقاو الاخوان تابعيني، هذا راه قريب، وهذا les deux tiers ديال les entrepreneurs، الناس اللي كيشتغلوا كلهم كنعرفوهم، ما يخدم حتى واحد في البلاد، donc غير كونوا مرتاحين. والله ما كذبتي بالله. شتي ماشي غير استثمار الانسان يكون راجل، راه في جميع المجالات خاص الانسان يكون راجل لا بغى يزيد القدام. انا متفق معاك 100% على هذا الكلام اللي تتقول، بانه اللي طلع ما غاديش يخدم المصلحة العامة، غادي يخدم هي المصلحة الخاصة ديالو والاجندات ديالو. باش نكونوا واضحين، شي كون خليتو غير الشعب وجلاله الملك، والله العظيم الا كانت البلاد غادا تكون غادا احسن من هكا. يعني نتوما هي درتو لنا واحد الحاجز بين الشعب وبين جلاله الملك، انكم نتوما واعرين، بالاخص الا كنتو نتوما رجال الاعمال وانتوما اللي كتحكموا في الاقتصاد، كي غادي نديرو حتى تشوفوا في المواطن. الله يدير لينا شي تاويل ديال الخير والله يجيب لينا ما احسن. تحياتي.